حنا غنبداو، هاي غير بحال سالات الكوزينة اخوتي وغادا خارجه باش ما تبان زعما. لا لا. حاشا وماشا. غادي نصب دابا، غنديرو غير الحيمه بطيطه مقليه. راكم عارفين كل مرة والدراري شنو كيبغيو الدراري، حنا كنمشيو على ال rythme ديالهم، surtout بطاطا مقلية وداكشي. وحنا اللي كان كناكل ما حنا- المشمر المحمر. المجمر. هانتوما البنات الغزال، شوفوا البنات، هذه الكوكوط اللي جبت ديك النهار خصها صدقات غزال والله، كطيب من داك الشرف. كندير ديك التعليمات اللي قالوا لنا. المهم اخوتي، هادية ساهله في الحل، كتحليها غير بهاد اللعيبات الفيصل جبت فيها، انتما تحليها تولي فيها. كنغسلها اخوتي، كندير لها هذيك كربونات الصوديوم. قالك اخوتي باش ما زعما ما تبوش، ما تبقاش. ما عرفت اختي هادشي اللي لقيتو كاتبين داكشي اختي التعليمات، وطبعا بقات ديرو دايما. راكم عارفين الجديد، كل حاجة جديدة خص ضروري تبقاو ديرو ولا نهار ولا مرة ولا. انا راه déjà غسلها، ولكن كلها غسلها عاوتاني، راكم عارفين تكون مسدودة. شكون بحالي كتغسل 150,000 مرة، تشلل 300,000 مرة طابع. صافي صعوبة هانتوما. دابا مصطفى كيجلس مع العمال تما في الدار عندها، ايوا كيبقى يجي يقول لها شنو دار وشنو بغيتي، هذا الشكل ديالها هذه كذا، كياخذ زعما الراي ديالها عاوتاني الحاجات اللي هي باغا. طيب البنات، دابا حنا غادي نديرو التوابل. انا بالنسبة لي ما كنديرش اخوتي الافتكاسات، عرفتوا الافتكاسات ديك؟ شوفوا هذه الطريقة ديالي وهذا الطريقة ديالي، ولكن normal اللي كدير امي اللي تربيت عليها من صغري. غير انا ما عنديش السمن، normalement كندير بشي معلقه هكا ولا شي ضفير ديال السمن، mais ما عنديش هذاك الشيء علاش ما غاديش ندير السمن. غادي ندير هاد التوابل الطبيعية ال normal اللي هي غادي نبداو. اهم حاجة شنو هو؟ انا بالنسبة لي في الدار اهم حاجة هذا اللي هو سكينجبير، في كل تقريبا تلقاو في اغلب الاكلات ديالي. غادي نديرو معلقه كبيرة ديال سكينجبير، نص معلقه او معلقه صغيرة ديال الابزار. انا عندهم الابزار شوية حار البنات، قاصح شوية. فكروا معايا. غنديرو كركم، المهم شي نص معلقه كبيرة ولا معلقه صغيرة، انا ما كتهزليش بزاف. هادي كيف قلت لكم ديك المرة البنات، زعفران. عرفتي داكشي اللي قلت له هو اللي كاين. شنو؟ عرفتي شوف، عرفتي الرجال راهم سمعوا عاودوا. راه تقولي تقول له قول دير وفعل وصنع، يقول لك لا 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 لا، وفي التالي تيرجع لهضرتك على رقبت. دابا انا تنهضر معاه على دابا انا باغية ندير داك المرايات اللي ولاو دابا. دابا المراية اللي عندها هي كتجي مع واحد l'anti prise، تقدر تركبو وتقدر مثلا داك ال prise تدخلو مع الكهرباء وتبقى تحلو وتطفي من الطفايات. جيت انا قلت له الصراحة الحمام غنديرو مقادو زوين، وفي التالي تخرج ال prise وتعلقو وتركبو في الاخر، ما جاتش غتضيع المنظر. قلت له حاول. دابا حنا مازال ما درناش، كنجي من هكا هكا كنقز لكم، حنا مازال ما درناش سميتو السيراميك. donc قلت له حنا ما عندناش السيراميك، نقدروا نديروا تاسيس كهرباء. كيديروا هنا كيقولوا لا تاسيس كهرباء، تاسيس كهرباء يعني كتقاد داكشي كتصاوب. المهم راكم غتفهموني، تصاوب فين غدير الطفايات، فين غدير ال prise وداكشي. هادشي اللي قلت له، قلت له دير هادشي، حنا غنجيبوا الكهرباء ياسس الكهرباء، وعاد من بعد غادي نبلطو. ملي غيقاد لنا ال prise وداكشي غنديروا سميتو الزليج وداكشي. لا وقال لي كدا وما عندوش كيدير، والمرايه عندنا ال prise الفوق وعالي. قلت له دابا حنا عندنا ممكن نعاودو داكشي de A à Z، ما عندناش المشكل. زينب فاش كانت دارت سميتها ديالها المراية ديالها كانوا حتى ركبوا سلام وفي الدار داكشي باش جاتها شوية المراية عالية. قلت لها راه المراية غتجي مقاده على قدنا حنايا. هي هذيك. غير هضر مع الكهربائي، قال له داكشي اللي قلت له انا نيشان، قال له دابا ما تخافش، ما هذاش، انت مازال ما درتي حتى شي حاجه، غنأسسو لك الكهرباء de A à Z، غنديروك هنايا الطفايات وهنايا ال prise معاهم وكذا وكذا وكذا. ايوا كي جيتكم؟ يعني كيدور يدور دور ورجع المقدور. ورجع الهضرة ديالك انت. حنا العيالات عندنا رؤية اكثر من الرجال. الرجال كيشوفوا غير داك الشيء، خصو غير طق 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 طق. حنا كنشوفوا les détails des détails. وانا surtout انا عندي الهوس هوس، كي كيقولوا، عندي داك خصني كل شيء يكون مقاد. الدوش قال له لا لا، ما غيجيش في النص، غيجي في الجنب. قلت له لا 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 لا، ما ديريش، عرفتي تجيني الدوخه. خصني الدوش يكون في النص، نحسب 15 سنتيمتر من هنا و15 سنتيمتر هنا ويكون هو في النص ديالو. ما نقدرش انا شي زايد. علاش؟ عرفتي داك الشوف، هاد العين تدوخ. انا شخصيا ما نعرفش شنو قلتي. ايه البعابه غادي نعطيك. بعبيعات صغيورين. سكرين حاول شوف. الثومه البنات ضروري. شوفوا هذا اللحم وهذا كيبغي الثومه، الثومه، ثوم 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 ثوم، تصبر. ايوا كي جيتكم اخوتي؟ والله الا بصح عرفتي كدور يدور يدور ويرجع لهضرتها، كتقول له دير ديك الحاجه. عرفتي انا من النوع اللي عندي مع الصناعة اليدويه، عندي معاها، donc يعني عندي خبره في التخربيق هذا. هو عاد تخيبر عليك. هذاك الشهر داك المشروع اللي ما كملتش فاش كنت بغيت غير كتصبر. ايوا الحمد لله، الحمد لله. ما نبقاوش تفكروا الاحزان وتفكروا ان شاء الله غير الجديد الجديد. الانسان تيطيح وينوض، يطيح وينوض، اهم حاجة تنوض، تبقاش طايح. وتشوف الحفرة الثانية لا، ان شاء الله خير قادم اجمل. انسان الحمد لله positif. المهم انك انت ما واخدش الناس، ما يهمكش. بصح شوف فاش كتكوني ما واكلاش الناس. يا اختي من ناس. كتنعس مرتاحة لما تكوني مش واكله الناس، تكوني مش واكله فلوسهم. الحمد لله ضميرك كيكون من داخل مرتاح، ماشي بحال الحرامية اللي كيسرقوا الناس وياكلوا فلوسهم. اولا هو المحتوى ديالي غير من الهضره. هادو غير دايرينهم يتقطروا، عاد غادي نجمعوهم البنات. بالنسبة للناس اللي انا عارفه غتركز في الماء، عارفه الناس كتركز، فهمتي، كتركز في التفاصيل. شنو ديك ولا حطوا الاخر ولا حطوا. شوف البنات، غنقول لكم واحد الحاجه، خصكم تكونوا متصالحين مع نفسكم. باش تكوني عايشه واحد العيشة وانت راضية عنها، انت راضية عنها، فهمتي، وعاجبك عيشتك، راه الباقي ما كيهمكش، فهمتي. فلهذا اللي بغى يهضر يهضر، اللي بغى يطاطي يطاطي، اللي بغى يباطي يباطي، داكشي شغالكم، c'est ton affaire. يعني عيشوا حياتكم، هذيك مشكلتك انت ماشي مشكلتي انا. انا مشكلتي انا الحمد لله متصالحه مع نفسي وعاجبني حالي. مهم ما كنأذيكش انت شخصيا، ما دخلتكش لدارك وأذيتك انت شخصيا. بغيتي تفضلي معايا مرحبا، انتم شفتوا قناتي ماشي كلهم الصراحه. ما بغيتيش اختي داكشي، شوفي c'est ton affaire، ما تعصبينيش. ديري اختي like، انت اللي كتشوف فيه ديري. المهم اخوتي غادي نقول لهم دايرة live. لا، غير كنهضر، انا كنهضر معاهم هكا بحال هما جالسين معايا. انا ما كيعجبنيش ديك الهضرة ديال الهضرة وغير ما نهضرش. بازا اختي، هذه صاحبة الزين اللي عارفها اختي. بازار. شتي هذيك كاليطي كاليطي كاليطي، هذيك البنت. شوفوا الساك كاليطي، الجيبه كاليطي. قلت ويلي ويلي ويلي، هاد كاليطي غتلصق ليا فمي. انا ما كيعجبنيش اخوتي اللي كيستغلوا الاطفال في هذا ديال ملي عندهم الوليدات شي محتوى زوين، مثلا كديري به محتوى اللي ماشي ندير انا محتوى اللي نضحك به عباد الله. مثلا انا par exemple غادي عندي وليد مثلا بحال اختي، نوريه شنو الغلط شنو الصح شنو. انا كنهضر على نفسي، ما كنتقدش واحد، كل واحد بحياته. ولكن استغلال الاطفال في محتوى بحال هكا وغير باش يقولوا شي هضره تضحك الناس ما كتبقاش. لا لا، انت هكا بحال اللي شنو كنقول لك، بحال اللي كتنتهكي الهذا ديالهم، الطفولة ديالهم. لان هاد الناس، هاد الطفلة هادي ولا الطفل فاش يكبر ممكن ما يعجبوش هادشي اللي درتي له، راه من حقه. انت في الاول استغليتيني انا bébé، انا طفل. شوف اختي بحال دابا هذا هو المحتوى ديالنا، البكا البكا والتبربيق، هو اللي كيبربق لنا. ثوم ثوم. المهم درت جوج ديال الفصوص كبارين البنات، جوج ديال الدروس مش فصوص، جوج ديال الدروس. اللحم طبعا اللي كندير في هذه كندير المنج، كيعجبني انا المنج، كيقولوا له هنا في مصر موزه بالنسبة اللي ما عرفوش هو هذا. عنوان هنايا فاش قلت لكم راكم فايتين جايين، فايتين البنات شافوه، هذا الموزه اللي هو المنج، ها هو طريقه المنج. هادو خوتي، هنايا في مصر فاش كتجي تطلبي اللحم كيعطيك بلا عظمه. يعني كيلو ديالك كتاخدي كيلو، هو شوية غالي mais كتاخدي كيلو كيلو كله لحم. انا بالنسبة لي كاين بعض المرات كنبغي بالعظم، ولكن هذا كيكون sur commande، يعني انت مثلا طلبية كتقولي له بغيتو بالعظم، فهمتي؟ كيكون شوية الثمن، ماشي شوية الثمن ناقص، عادي كيكون je pense بحال نفس الثمن. غير هو هذا normalement اي جزار مشيتي عنده كتقولي له مثلا بغيتي المنج، بغيتي عندهم اللحم سميتها ملبس كيكون فيها شوية ديال الشحمه، بغيتي اي حاجة كتقولي له كيلو كيعطيها لك بلا عظم بحال هكا. شوفي هاكا راه مجمد شوية هكا اللحيمه، شوفي كي دايرة بلا عظمه، دايرة ميكا هكا كتزولوها، كيكونوا ملويين هذيك الفخيده، ديك السمانه كيقولوا ميكا، هي ماشي ميكا. كنزولو لها ديك ميكا ترى مجمده اخوتي، طلقتو الصباح زعما حطيتو الصباح يتفك ولكن ما تفكش. كنزولو ديك ميكا، كيجمعوا ديك ميكا مزيون، كيقطعوا لك انت اللي بغيتي، بغيتي تخليها قطعه كبيرة يخليها لك، بغيتي يقطعوا لك هكا بهاد الطريقة قطعوا لك. انا كيعجبني يقطعوا هكايا، كتجيني احسن، كتجيني الشرموله كتدخل فيه احسن اكثر. والله الا البارح شحال نطيب ونوجد، وفي التالي لقيت راسي قليت وطيبنا وكلينا وصوبنا داكشي، درت هذا شكشوكه فلفله ولا هذا، وما قلت لكمش ما فهمتش اختي، سمحوا لي. راه بعد ما رسول اخوتي الا كان الدماغ ديالي كتوقف. هاد اللحمة اخوتي كاين اللي كيجيبو كل واحد ملي كيجيبو، انا كيجيبو من سعودي، عندهم سعودي ماركت هنايا. اللحم ديالها اخوتي نقية زوينة، فهمتي؟ ما الا كنتي الا جاك بالنسبة للناس اللي جا غالي، بدل ما ناخذ كيلو ونص ناخذ غير كيلو، ناخذ شي حاجة qualité ديالها زوينة وعارفاها منين جاية. كاينين حتى الجزاره الاخرين زوينين، ولكن هذا انا كنفضلو. ها انتم شوفوا كي دايرة، ها انتم هاكا كيبقاو الطريفات مقادين وحلوه كبيرة. دابا نقول لكم واحد الحاجة تضحكوا عليا، شاد اللحم وهذا الشيء وعندي القط ديالي ما كيبغيش ياكلوه، يعني ما ياكلوليش طايب، ما عندوش معاه، ما عرفتش. تقول لي قط فريد من نوعه. ها كنهضر عليك شحال هادي ما وريتو لكم. واحد الاخت ديما كتسولني على قطيت معايا ما تقلقيش، عنده اعصابه تعبانة ولدي، نفسيته مش عايز يسافر، مش تما عايز يسافر. اجي ما عندك شي صابون جينيرال ولا شي كي دايرة جينيرال؟ صابون، كي صابون كتغسل به الارضية، بحال تيد، بحال اي حاجة. هذا اللي مليوح، هذا اللي مليوح، هذا يعني تنقلب. هو ما عندي اصلا، هو اللي تنجيب انا، اللي تنجيب هو. دابا وليت نجيب يا اختي كلشي داك les produits Clorox الصراحة زوين. هذا ال produit هذا يا اختي غتقولوا لي مقاطعه، ولكن ما عندناش حنا ما لاقيين. وري لهم هذا ال produit هذا زوين تا هو ديال هذا جينيرال، هذا زوين. كنجي ديال هذا زعما زوين. كتدرب في الحمام عندك، كتمشي تجمع داك الحمام وتقاد اللحومات. طيب دابا قلت لكم درنا هذا الشيء، غادي نزيد معاه. شوف كل واحد اختياري، انا كنقولها ونعيدها ونزيد. غنزيد معاه واحد المعلقة ديال ما يعادل معلقه كبيرة ديال الملحة. ما ديروش ملحة بزاف البنات، راكم عارفين كيتقلى كيجمع. خليتها حتى اليوم، بعد لا حسيتي خاصو الملحة زيد. انا زينب انا زينوشه هي اللي كدير هذا. كندير نقيطه ديال الخل، نقيطه بس، نقطة راكم شفتوها، يعني 4 معالق صغار، غير باش تحيد ديك لا الزفاره فيه ولا شي حاجة كتزول. بس يا البنات غادي نديرو واحد. غتقولي شنو كيدير هادشي عندك؟ انا هادشي كنديرو انا، هادشي ضروري ما يخفانيش من الدار، هذا ديال سميتو كلور لازم. غندير واحد ما يعادل، شوفوا غير ربع كاس بحال هكا. هذا ربع الكاس. شنو كنجيب؟ كاين اللي معايا كاين اللي ضد فيها، ولكن انا كنجيب واحد البصيله وحده غير في الاول، غير وحده. انا من طبيعتي عاوتاني هذه ديالي انا اللي كنقول لكم، انا عارفه البصله كل واحد كيختار اللون اللي هو باغي، وانا وبصله بغا. هاد البصله هادي كندير انا بجوج بيهم، كندير الحمراء وكندير شفتوا راني كنصور الهم. غنقبطوا البصيله ان شاء الله. معليش البنات، هنا الدراري قالك بغاو بانكيك، تا ما يعني تا كنت كنوجد الغدا وقربنا نوجدوا الغدا وداك الشيء. ايوا قالك اختي خصهم بانكيك وندير لهم معاهم شوكولا. ايوا انت اختي على وعدي وسعدي كنطيب الغدا ونطير نوجد لهم بانكيك. انا كنعيط لهم هنا باش يجيو ياكلوا البانكيك يا لالا ويا مولاتي. شوفوا البنات، شوفوا كيف كيطيب، شوفوا كيطيب زبده. بغيت غير نجيب غير القاد، هانتوما عرفتي اللحم طايب زبده زبده. شوفوا شوفوا كيتفرول، هانتوما شتي كيطيب. هاد الكوكوط اخوتي غزاله صدقات البنات. البنات اللي سولاتني منين شريتها، شريتها من رانين، رانين اونلاين. والله القاسم غير قلبي في رانين غتلقايها، راه ما غاليينش. هانتوما غندير لها، ندير شنو سولتهم، قلت لهم شنو بغيتو تشربوا معاها، سمحوا لي كنقول لكم شي. قلت لهم شنو تبغيو تاكلوا زعما معاها، قالوا واش برقوق ولا هذا، قال لكم بغاو بطاطا، حيت الدراري كيبغيو بطاطا. نقليو بطاطا، هي غنقشرها دابا حالا. ودرت شليضه بمطيشه ها نتوما، ودرت ديك الروز راه هو دار ليه هاد صوبتو الروز شوفوا درت له فلفله ها نتوما، شوفوا البنات ها شفتوا كندير لهم الفلفله كيجي بنين البنات. جربوا زوين. المهم شوية ديال الكنور، شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار وهذا والروز، الروز اللي عندكم المهم ما يكونش كيتعجن. صافي نكملوا دابا ونتغداو. راه الخبز جاني من تركيا ولا خوتي ما عجنت انا، ما كيطلعليش بعض المرات الخبز. والبنات غادي نتغداو غير انا وغيتا والدراري، لان محمد ومصطفى جالسين مع الرجال في الدار في الخدمة. ايوا خوتي قلنا غادي نتغداو، حيت دابا راه شحال، راه 4:30 داخلين على 5. كنا حنا نتغداو، خلي لهم داكشي اللي كتب الله تيجي. راه كنسخن المأكولات، نوجد لهم دابا الغدا ونصب لهم ونبداو. كل واحد قابط حاجته.